شريفة، شريفة بهالوقت كان صعب نلقاها، والحلوة على عرش الشرف تتربع ومحلاها. حبيب قلبي، هلوليل معوزين ضيفة، عندي وحدة جويدي. سد بوزك، هاي اساليب اقناع. تواجدكم اليوم سعادة غامرة بالنسبة لنا مدام بديعة، وتكتمل عيوني من نحط هالهوايش بالحق هالبلابل بالقفص. الله يقدم اللي بالخير، عيناي ومبدع. الله يسلمك عمو. قبل ما يصير عمو، هذه كلمة مهمة ومكلفة الصراحة. كفيش الله، القلب ووتاره والبيت وانواره والعين والنظارة كلهم قدامك حبيبة، بس أمرينا. 25 في 25. شوفوا وليدي، تختبر ذكائك، دق لي هي. ايش قد؟ 25 في 25. 625. لطيفين لطيفين. المقصد الحاضر 25 والغايب 25، ويا ريت بالدولار. صعد الضغط، شوف سمعت الدولار صاعد. يعني استاذ شو اسمه؟ بهجت. يعني استاذ بهجت، انت موجود ويانا؟ لا لو شنو جايبيك يكملون بيك الاثاث بس حتى نفتهم. الله يقدم اللي بيه الخير ومبدع. زين خالة، ما تصير ب20؟ لا لا حبيبي، ما يصير. انت تعرف بنتي ايش قد صرفت عليها وكبرتها؟ شوفها جوهرة. وين الجوهرة؟ هاي امامك، هاي كنغر. مو هالثخن. شبلك؟ لا sorry sorry، احترمناك وقدرناك وانطيتك سعر مناسب، بعدين هذا سعر السوق اليوم. انت الدلالة المثقفة تسدين حلقك لا اقوم استعرج. انا جاي على استاذ معجد. بهجت. بهجت. الله يقدم اللي بالخير، الله يقدم اللي بالخير ومبدع. مقدمة يابا، الله مقدمة، بس قلت لهم وقفيه. وانت يعني ما محفظت غير بس هالجملة؟ حفظي شوية يعني update حطي له. اليوم هو رجال عامل هنا، يعني لو بيده كان نزل لك. stop، نعتذر منكم، ما عندنا بنات للزواج. ماما ما عليك بنتي، انا اعرف بمصلحتك. ما توقف امي، ايش اكثر بنات الناس، دنيا وسيعة، صاير زواج اليوم مو قسمة بيعة. بس خالة وخل خالة تخلخل عظامك، عد من يحقد عليك فزاعة الايام دقيلي.